السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ ورجعنا لكم فيديو جديد ويوم جديد، ولا تنسون ذاك الاشتراك عبرناها. وانا والله مشتاق لكم. احنا شني؟ وين ما وين دورك؟ وين اني وين؟ والله صفينا. تعرفون هذا عندنا هنا وجبة حاضرين على الموسم ان شاء الله. اشوفكم اياهن. يا الله، هاي طيور مالاتي. بعت الباقيات، بعت كل شي واخذ ذني من عمي. تدرون جبت ذني بمكانهن، بمكان ذنيتي. واخذت ذني، ذني صارن حلالي انا وياك. هاي الزريق وهذا التار القرابي وذنيك التور وزريق، ويعني بالعامية تور وزريق. هذا اليوم سويت البريج. انا البس مالتنا. هلا هذا الاصيل، هذا الاصيل مالتنا. نشوفكم شو محضرين على الموسم. ما طول قرب، لان الطيور يراد لهن مداراو. ها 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 ها، وين؟ ايش بيك؟ ترى الدنيا عصر مو صبح وتريد تشلع. بسم الله والله اكبر. يا الله كنا نذبح. بسم الله والله اكبر. هاي الطيور ما شاء الله، هاي وجبة فرخات محضريهن على الموسم. هذا ازرق. هاي هنا المسرح، انا ماكو شي. هذا ازرق، هذا حيوان شو اسمه، هاي اسمه هذا عصفور. صبا بقول لك. التور مالتك وين؟ او عادي ذن تتذكرون يعني هذا طلع طيرني، هذا الشمعي هذاك البحدة مات واحد، لان ثلاثة كان هنا، بس ذني بقى من يمهم. يلا عيني. راح ينزل؟ لا ولكن انزل اكل، انزل انزل. ليه؟ زرق كم تار؟ عندنا 5 تور، 3 تور، و4 زرق، لا 5 زرق، وبقى زواج ما حاسبين. ان شاء الله يوقف يوقف واللي يروح يروح. وهذا المسرح مالتنا صار كمية يمكن او ما مصوره. او هذا سويت لنا هذا المسرح. يلا هاي الطيور مالتنا. يلا اخوان نقطع ونرجع لكم.